هذا جسر التحرير يروح على المنطقة الخضراء. شوفه، هذا جسر التحرير. هاي الساعة 2:10. هاي مسيل الدموع شلون يشمروا الابطال. ابطال، هذا كله مسيل الدموع الدخان، ولا يروحون ولا يرجعون. باور. ابطال.